والسلام عليكم. السلام خويا كريم، بغيت نشري فورغونيطا 9 البلايص، شي نصيحة. اخويا عطا الله هما الموديلات، عطا الله راهم بزاف. نعطيك واحد النموذج منه، كاينه Trafic، وكاينه هذيك Vivaro، وكاينه Jumpy، وكاينه Transporter فولكسفاغن، كاينه اش غنقول لك، كاينه ال Viano مرسيدس. ولكن الا بغيت تختمها الصراحة كاينه واحد الطوموبيل زوينة، الا بغيت تختمها ومتيسعه وعاطيه للعين منظر واعر، عاطيه للعين وماركه مزيانه، وهي المرسيدس Vito. خذ لك المرسيدس Vito 9 البلايص وهني راسك، من احسن طوموبيلات صراحة. 250 موتور يكون فيها 250 مرسيدس، الداخل ديالها cuir، tableau de bord راك عارف ديال المرسيدس كيفاش داير المعلم، فيها ال volant trois raisins. او نادي راسك البرابورات كزينو، هادشي ما كان. تحياتي، Vito مزيانه. السلام عليكم.